صباح الخير. النهاردة أنا هعمل فطار من المطبخ التركي. فطار جميل جدا، تحسوا اللي هو فطار ملوكي. هعمل طريقة البيض الأومليت والكوماك التركي بطريقة سهلة جدا وبسيطة، والمكونات كلها موجودة عندنا في البيت ونقدر نعمله بمنتهى البساطة. يلا ندخل المطبخ ونشوف هنعمل ايه. الأول احنا هنجيب بيض، المطلوب بيض والبهارات بتاعتنا اللي هي الملح وفلفل اسود والكمون وشوية من البابروني. لو ما فيش ممكن نستخدم اللانشون، هيدي نفس الغرض. نكسر البيض. طبعا ما فيش مكونات للطبق ده، زي ما انتوا تحبوا تعملوا كام بيضة اعملوها. انا هعمل 3 بيضات. حطيت دلوقتي الكمون والملح والفلفل الاسود على البيض، وهاجي على النار احط شوية زيت، ولما الزيت يبتدي يقدح ويكون النار هادية جدا انزل البيض على نار هادية جدا. احاول اسوي البيض. اما ابتدى البيض يستوي من فوق، ابتدي انزل البابروني. انا هنا مستخدمه بابروني فراخ، ممكن تستخدموا لحمه زي ما انتوا تحبوا. ارصه كده على البيض. يفضل قبل ما البيض يستوي بشويه نروح منزلين البابروني علشان يمسك البيض بالبابروني. خلاص كده، واغطي عليه واسيبه على نار هاديه جدا يستوي. انا مش هقلبه طبعا، هو من تحت بس اهو زي ما انتم شايفين استوى من تحت. خلاص كده استوى. نعمل الطبق التاني، هو الكوماك التركي. أكلة مشهورة جدا واحنا شفناها كلنا في مسلسل البحر الأسود. المطلوب مننا هو جبنة موزاريلا أو شيدر، وكمان دي الذرة ده متوفر في كل حتة وسعره رخيص خالص. هو ده اللي أنا جبته. ده سعره رخيص جدا ونقدر نستخدم منه كمية كبيرة. هو ده النوع اللي أنا اشتريته. دي الذرة طبعا من الحاجات المفيدة جدا ونقدر نستخدمها في حاجات كتيرة. نروح على النار دلوقتي، نحط معلقتين من السمنة، معلقتين صغيرين من السمنة، نسخنها. بعديها انزل بدقيق الذرة حوالي 4 معالق كبار، وابتدي اقلب. انا هنزلهم شوية بشوية اكننا بنعمل بالظبط زي البشاميل. حطيت الكمية كلها. ابتدي اقلبهم. واوطي النار وابتدي انزل بالمية شوية بشوية. احط حوالي كوباية مية. اكني بعمل بشاميل بالظبط. ممكن اعمله بالمية وممكن اعمله باللبن، هتدينا طعم احلى واحلى. بس الوصفة الاصلية هي بتتعمل بالمية. خلاص كده، لما ابتدت الدقيق الذرة والمية يغلوا شوية، ابتدي انزل الجبنة. وزي ما انا قلت ممكن نستخدم الجبنة الموزاريلا او التشيدر او نعمل ميكس بينهم الاتنين. ابتدي بقى، دي اهم خطوة، ان انا افضل اقلب فيها وما اسيبهاش خالص، وافضل اقلب فيها على نار هادية جدا لحد ما الجبنة الشيدر تسيح معايا. خلاص كده
انا فضلت اقلب، هي متاخدش وقت. بصوا بقى المطه الجميله هي دي، هو ده اللي احنا عايزينه. بصوا شكلها وطعمها تحفه تحفه. بصوا هو ده اللي احنا عايزينه. انا يعني انا رافعه ايديا جدا، لو تشوفوا في الكاميرا مش موضحه خالص. بصوا هو ده اللي احنا شفناه في مسلسل التركي البحر الاسود، بجد تحفه وطعمها تحفه تحفه. خلاص كده نقفل عليها، خلاص اتظبطت، وابتدي انزلها في الطبق. هي بتتاكل وهي سخنة، وممكن بعديها تسخن. وخلاص كده ابتدينا نحضر للفطار، فطار ملوكي من تركيا، وكل المكونات موجودة عندنا، مش هنحتاج حاجة من بره. بجد تحفة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم في فيديوهات جديدة ان شاء الله.